La team، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. تحياتنا لكم اينما كنتم حيثما وجدتم. هكذاك احنا ما عندنا حاجه، bien bronzé avec un petit sourire. اليوم ريحت شوية الصباح، bon ريحت شويه، نضت بزاف، نضت ماشي خطره ماشي زوج، نضت على 8. نوضني سالم، سالم rapide، سالم rapide. واش بك؟ ça va شويه؟ عيط 7:30 الصباح، على 8. donc صونا التليفون ومن بعد زاد نوضني بيبوش ومن بعد نوضني الدار. المهم تشربكت ومن بعد نضت عاود كسلت شويه. دوكا راني خارج، ان شاء الله نبداو طلبه اخوة. حبيت نقول لكم برك باللي restez branchés، ما قعدتش بزاف وندخلوا les 500 K، donc c'est le moment باش نبدا نوجد les reels اللي قلت لكم عليهم. donc عندنا خدمة شويه، je vais créer une matière جديدة اللي حتكون en reel، une matière اللي حبيت نرجعكم نتوما اللي تعرفوني دوكا، اللي كنت ديكوفريوني مع الدار مع وليدي مع راني حابكم تعرفوني، وانا حابكم تعرفوني encore plus، يعني واش درت في حياتي، كيفاش بديت، c'était quoi les débuts تاعي. donc نعاودو نوليو شوية اللور، نحكي لكم شوية على quelques expériences اللي عشتهم من 2000، normalement 2016 2017 انستغرام هذا اللي عندي. donc من 2016 2017 معناتها les 500,000 abonnés اللي عندي اليوم ولا اللي حيكونوا عندي ان شاء الله، donc c'est des abonnés اللي بالك كاين بزاف منهم يتبعوني من ال départ ديالي، من ال début ديالي. c'était tout un parcours. الحمد لله ما توشيش 1 مليون 2 مليون بعفايس تافهه. donc الحمد لله c'est بخدمتي، بوش راني نافونسي، بوش راني ندير، بوش بالدار ببيبوش، donc بحاجات يعني vraiment اللي نديرهم من القلب. donc الحمد لله، ما حبيتكم انه ديكوفريوني بكري كيفاش كنت، ونجيو رايحين ونجيو عندنا حكايات. donc c'est un concept نقدروا نقولوا de podcast هكذايا، وين راح نبدا لكم ب 1 minute 30، نبدا نحكي à chaque fois 1 minute 30، ومن بعد نكبروا ال concept هذا ان شاء الله بيكم انتم، ب les commentaires تاعكم، ب les partages تاعكم. donc ماذا بيا انه تبرونشيو معايا انتم ثاني، c'est très important ليكم، parce que bon c'est très important ليكم، ماشي كامل mais للناس des jeunes اللي مامنين برواحتهم، اللي محبين يافونسي واللي راهم شغل ils veulent faire un truc في حياتهم. donc لازم تجوز على des étapes في حياتك. les étapes هذوك راح نبريزونتيهم لكم وراكم راح تشوفوهم. اللي حيشفى عليهم ben ça fait plaisir، اللي ما حيشفى عليهم ولا بلي ما يعرفهمش كامل، donc il va découvrir كاع هاد l'histoire تاع عادل محمد صاجي، من بدا، كيفاش بدا، قبل جيل فهم، قبل هاد العفايس كامل، وين لحقنا اليوم، والحمد لله. sinon والله غير حبيت نبارطاجي معاكم حاجة شفتها البارح، ça m'a والله غير عجبتني بزاف، شغل c'est un truc اللي عجبني et ماذا بيا حلولي نبارطاجي لكم même du contenu تاع ناس واحد اخرين. par exemple شفت la vidéo تاع le podcast اللي داروه مع هشام كوك، d'accord؟ donc c'est quelqu'un اللي كي سمعت حكايته je le respecte. bon ما نعرفوش، يعني ماشي صاحبي هشام، تلاقينا déjà غير كيما كان تعشيت عنده، تلاقينا بالقدر، انتيك انسان انتيك متواضع، ولكن l'histoire تاعو elle est plus belle، donc شابه بزاف. ماذا بيكم انتوما اللي عندكم حابين تتموتيفاو، مليحة تشوفوا du contenu اللي موتيفيكم شويه، des histoires اللي اكزيستي واللي c'est des histoires réelles. تروحوا تشوفوا حكاية هشام كوك ملي بدا، كيفاش بدا، واش كان يدير قبل ما ولا اليوم، parce que كاين بزاف ناس اللي تجوجي بزاف la personne، عنده بزاف دراهم دوكا. non معليش، عنده الله يبارك، ربي يزيد له ان شاء الله، mais كيفاش دار دراهم، كيفاش خدم، واش c'était quoi les idées تاعو. donc هذه حاجة vraiment انتيك. هاوليك le lien، يلا. sinon انا de mon côté دوك نهبط البيرو، نروحو نبداو نبريباريو الديكور تاعنا ان شاء الله، نبريباريو les vidéos تاعنا، نبداوهم من اليوم. donc dès que نلحقوا ل 500 K ان شاء الله انا راح نبدا نبارطاجي les reels. donc je sais pas est-ce que حنبارطاجي كل يوم، حنبارطاجي نهار بنهار، انا je sais pas، مازال ما ديسيديتش، mais نبداو ان شاء الله l'histoire dans pas longtemps. يلا l'équipe، تهلاو في روحتكم، ومن بعد ان شاء الله avec un petit تضحك.